غنشوف قلبك واش كيضرب. حيدي يدك عفاف. لا والله حتى نشوف واش لا ما قلبك غاديش كيضرب. تشوفي. والله صافي حتى عفاف ما غتشوفي، راه غنديرو ال choix انا. ناري كيضرب بالجهد. ويلي. والله. غنشوف. اشنو ما تقربش ليا. غنشوف قلبك واش لا، كيضرب لا، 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 بالجهد. والله تنكريسيك. غنشوف غنشوف. غنشوف قلبك. واش هادشي كيدوز نيت في التلفازه؟ كيفاش انا نشوف قلبك واش كيضرب؟ واش انا من نيتو نيت؟ ما عرفتش علاش باقيين عباد الله اخويا كيتفرجوا في التلفازه وحق الله. مليحة ولي ملاح؟ ملاح. مليحة. يجي. وعيقتي عيقتي. مليح هكا نساي. باي باي. باقا صابره ليه مسكين، ما فهمات والو. اللي خايب خايب، الله ما عطاش دير ليه. دابا هي مسكينه زعما كتحاول باش تبان classe، ولكن الله غالب، عندها ما دير، داكشي اللي عطا الله هو هذا. طلع مجاهدين يا خويا. يا اخوان شنو هذا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. ربتي الله يتم بقى على خير وصافي. على هادشي اللي باقي جاي والله ما بقى تيعجب قسما بالله. باش نعرف دابا هادي واش ما عندها والدين، هادشي اللي بغيت نعرف دابا. راه قلت لكم هادشي اللي باقي جاي راه ما بقاش كيعجب، والله صوفو صافي. モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。どれどれ。かわいい。 هادي لا حطيتي عليها يديك توسخها، كاينش المزاح. Yeah, very combo. All love is making himbo. You don't wanna run to wanna jumbo. I'm the نزولي وزيني. يلا دابا هادشي اللي بغيتو البنات دابا ولاو الدراري كلهم تيغلظوا الصوت ديالهم باش يبانوا بحال هذا. يا صافي. نزولي وزيني. يلا نقلب هذا هذا. وياك ما كاين باس الدراري. تيبان كاين مقلوب 10 ديال المرات وقال لهم ياك ما كاين باس. لا ما كاين والو، عادي غير كان يتقلب وصافي عادي. بزاف ديال الكرم ديال ربي، كتشوف بزاف ديال الرحمه ديال ربي. شنو كنسميو رب العالمين؟ الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم يعني الرحمه ديال هذا الكون كله لو جمعناها ديال هاد الناس كلهم اللي كتلقايهم عندهم واحد شويه ديال الرحمه مع الناس الاخرين كيعاونوك، جمعناها كلها الرحمه ديال ربي هي اعظم واكبر. فهاد الرحمه اللي حنا كنشوفوها ديال ربي فيها 1% في هاد الدنيا، ما عند الله يعني في رب في يوم القيامه عنده 99 مازال رحمه. فكنقول سبحان الله، كتكون صادق مع ربي، ربي كيسهل عليك الطريق وكتولي تمنى تشوف هذيك البلاصه وتمشي تدعي فيها. وتقرب لرب العالمين، كدير الوصل مع ربي. بحال شي واحد فاش كتكون كتبغيه ولا كل ما كان هذاك التواصل زوين وطيب كتقول سبحان الله شحال عزيز عليا هذا الانسان وشحال طيب وقلبه زوين. علاش؟ انا كتحس بالصدق في المشاعر. احسن مؤثرة في المغرب هي هاد السيدة هادي صراحه. دابا بقيت غير انا وتينا وحدنا ولا حد تالتنا، انا وانت، انا وانت وبس. انا اليوم ما بغيت حتى شي انثى ما تكون في هاد الدار من غيري، انا فقط. تينا واحد عفريته عندنا الزهر، ماما والعزيزه وناديه مسافرين وما كاينش اللي يسولنا لا علاش ولا كيفاش تزوجنا. ايوا حتى واحد. هاد المسلسل التلفزيوني خرجوه على السيطرة وحكوه. خسارة زوينة ولكن فيها واحد التيفو خساره. مروان عاود. المهم انا التلفه ديالي هي واحد النهار ناري ايفون. والله تليفون. شوف التليفون. هذا هو الفيديو اللي تشد بسبابو مومو. واحد كيجري. اصفر اصفر مروان قطع. واو. ويلي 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 ويلي. عاود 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 عيطوا لي، عاود عيطوا النمره. تسمعت تخطفه ديال التليفون ديال الايفون والاخر كيجري. والله حرام عليهم بالله. لا رمضان لا رمضان لا صيام لا. يا السلام. طفى. واو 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 واو. دابا مومو بسبب هذا الفيديو هذا مسكين غيقدر يدخل للحبس. كيقول لك بان هذا الفيديو هذا مفبرك وهذا الشيء اللي شفتو دابا في الفيديو كلهم متفقين عليه، مومو مع هذاك اللي كان تيهضر معاهم في التليفون. ودابا البوليس تدخل في الخط، ولكن انا كنظن ما يمكنش هاد مومو هذا يدير هاد الشيء. هو تقريبا خدام على ال carrière ديالو واحد 14 عام هو 15 عام باش وصل لهاد الشيء اللي وصل ليه، ويجي في واحد اللحظة بسيطة ويخسر كل شيء. ما تنظنش والله اعلم. عاوتاني يعني هادشي دابا راه في يد المخزن، والمخزن هو اللي غادي يدير التحريات ديالو، هو اللي غادي يقول لك المال الاخر في هادشي. حنا ما نقدروش نحكموا على هادشي هذا. دابا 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 نحدو في غيبوبة. شكون هذا؟ شكون هذا؟ هرب معلم مروان عاود. دابا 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 نحدو في غيبوبة. شكون هذا؟ شكون هذا؟ هرب معلم هرب، هبط هبط هبط. يلا يلا ماركيا شوفوني هنا. اش كديري؟ اش كديري؟ اش يا ربي يا ربي يا وليد تصور. كتقلب على الموت اصاحبي. يا ربي السلامة. تقلب على الموت. اي واو وين جاب لي الدوخه الله يدير الدوخه. هاد المصريين الله تعالى وحق الله. المهم كلشي ما تيهمش، المهم هو الحجاب. المهم السيدة راه مستورة، مستورة السيدة. كيفاش قنعت الدجاجة هذيك طلعت ليها الصباح وكاع concentrée والدجاجه ما فاهمه والو مسكينه. هادشي القيم ماشي شنو قال لها راسها. بابا ديال الضربات ثلاثة. هنا الخوت نكونوا وصلنا لاخر الفيديو. الا كنتم من الابطال وبقيتوا حتى لهاد الدقيقة هادي، ما تنساوش تخليو لي شي like للفيديو، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، واللي مازال ما اشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل مع الجرس باش الا كان شي حاجة جديدة توصلك حتى الاول. تفاعلوا الخوت مع الفيديو، خليو لي التعليق الزوينة ديالكم. تهلاو في راسكم الخوت، تهلاو في والديكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. السلام عليكم.